شوفوا معايا هذا الفيديو، وجع القلب. هل هذا لباس جزائري؟ خاوتي، بيناتنا، حطه ولا ماشي حطه؟ ماشي حطه، ماشي حطه. الله يبارك، même الشماغ، شماغ اصلي يماني في الشباب خاوتي. شماغ اصلي يمني. علاه وليدي؟ هل اذا راني غلط قولوا لي راك غلط. يعني ما هذا؟ يعني وصلنا وين يروح الشاب الجزائري وشبابنا الجزائريين يروحوا يفتحوا محلات ويبيعوا ملابس يمنيه ويعلموا الناس كيفاش يلبسوا اللباس اليمني، ويعلموا الناس كيفاش يلبسوا اللباس السعودي، واحد محلات اماراتيه. يا ولادي، عيب عليكم، عيب عليكم الشيء اللي راكم تديروا فيه هذا. والله العظيم غير إساءة كبيرة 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 لبلادكم ولتراث بلادكم. عندنا ملابسنا. ها هو، هاني لقيت واحد أنا في بوسعادة، ها هو راه، ها هو، وما عندوش مشاهدات مسكين. ما هو تاعنا حنايا، هاي هويتنا حنايا. كاشمير حاجة شابه. شوف، كاشمير يشد لك طول حياتك وتقدر تعطيه لوليدك ثاني برنوس يتزوج. هذه مثلا في بوسعاده. يعني ما فهمتش علاه راكم ديروا هاك. يعني كي تجيب لي انا اللباس اليمني، اللباس التقليدي نتاع اليمن، علاش في العاصمة ما كانش؟ هذا تاع جزائري، هذا بوسعادي، هذا الاخير هايل، او جاب برنوس، بصح مسكين ما عندوش مشاهدات. دخلت شفت ال profil تاعو، ما عندوش مشاهدات، ما عندوش زبائن. بينما هذوك ومشيت. الكارثة انني اليوم في السوق يبيعون لنا في الشماغ اليمني، يبيعون لنا في الملابس اليمنيه، يبيعون لنا في الملابس الاماراتيه، يبيعون لنا في الملابس السعوديه. انا يا ما لقيتش. انا راني رايح مضطر انني نفوت العيد نتاعي باللباس تاع العادي، اللباس اللي نخرج به العادي. مانيش رايح والله ماني رايح. لقيت روحي باللي عاجز انني نلقى ملابس تقليدية نتاع بلادي. علاش راكم ديروا هاك؟ هذا هو السؤال. علاش الناس علاش؟ يعني وش من قلة تراث بلادنا، من قلة علاش؟ انا قلت لكم برك يعني السلفيين ولا غير السلفيين، وعلاش واش خصوا اللباس العباية الجزائرية نتاع بوسعاده ولا نتاع ولاد نايل ولا نتاع الصحراء نتاع تقرت، ولا عميتوا عليها ولا ما فهمتش انا. يا قعدت والله ما فهمت. هاو مروكي يكتب لنا لانك بدون هوية. تعجبكم الحال دركا؟ عجبكم انني دركا توشيت هذا الجرحى؟ مليحة مليحة، تشوفوا فينا المفرخ، المفرخ اللي ما عندهم لا اصل لا فصل. مليحة هكذا؟ ça va، عجبكم الحال؟ من المفروض الدولة تتدخل في امر كما هذا. يا خويا، علاه تلبسني يمني؟ نفهم انا، فهمني. هذا الناس اللي راهم فتحوا محلات يبيعون لنا الشماغ تاع اليمن والقنادر تاع اليمن، انا لو كان جيت مسؤول اقسم بالله غير نستدعيكم للمحاكمه، والله غير تفوتوا للعدالة. نفهم، فهمني علاش؟ واش هي هذا واش معناتها هذا الكلام؟ علاش راكم ديروا هاك؟ انا هذا هو السؤال نتاعي، علاش راكم ديروا هاك؟ واش التمسخير هذا؟ ها هو مروكي عادي يقول لك راكم جيتوا في 1962، راكم عدتوا كذا. mais الله غالب، انا لازم نفتح هذا ال sujet لانه وجع لي قلبي. خرج النساء، خرجوا خير منكم، النساء خرجوا خير منكم. المحلات النسوية راني نشوف نمشي فيهم، القفطان الجزائري، ملابس تلمسان، ملابس. راني شفت اليوم، راني كنت ندور في السوق ونشوف انا، هذا وين جيت من السوق. mais رجال حاطين لي انايا القنادر تاع انا نلبس يمني. علاش نلبس يمني؟ ما تلبسنيش يمني يا خويا، انا حاب نلبس حاجة جزائري. راني هنا في الجزائر العاصمة، نلبس الزي العاصمي نلبسه ونخرج به، لباسنا اللي مشهور هنا في العاصمة اللي كانوا يلبسوه شيوخنا. وراه نلبس انايا بوسعادي يا خويا، نلبس قندوره بوسعادي، القندوره الكبيرة هذيك تاع بوسعاده نلبسها مع القميص تاعها الشباب اللي في الداخل، مع الصباط الابيض هذاك الله يبارك. نلبس يا خويا، نلبس البرنوس الابيض القبايلي، نلبس القشابيه النايلي، نلبس اللباس الترقي نتاع التوارق. يا صاحبي، علاش راكم ديروا هاك؟ علاش؟ يعني امر محير. هل معامل النسيج ما كانش عندنا هنا par exemple في الجزائر ما تعملش ولا يعني ما يا خويا بوسعاده غير السويقه هذيك تاع بوسعاده عجب. يليق والله غير يليق الدولة تتدخل في هذا الموضوع. جايين ومش حشمانين، وحاط لي انا الاشمغه هذيك تاع اليمن، وحاطين لي الاشمغه تاع السعودية. من وقت نلبسوا احنا الملابس تاع الخليج؟ من وقت انا نحن خليجه؟ والله غير كارثة، كارثة. يليق يتحاسبوا الناس اللي راهم يديروا في هذا الشيء، يليق يتحاسبوا. لباس، هل اللباس الرجالي الجزائري يعني مناقض ولا ما يتناسبش مع الدين؟ حتى تروح انت تجيب لي لا انا فهمني، نفهمها برك، مع احترامي لليمن، انا نحب اليمن، بلد عربي شقيق، خاوتنا في الدين وخاوتنا، ما قلناش، بصح علاش تجيب لي اللباس تاعهم؟ ما فهمتش. وعلاش درتوها موضه يعني تخرجوا بها؟ يعني نهار العيد تعودوا لنا كاع يمنيين؟ والله يا خويا انا نلبس costume classique خلاص، يا هو نلبس costume classique، لباس عالمي على الاقل، زي عالمي. انا بصح باش تدخلني في زنقه ضيقه تقول لي البس اللباس اليمني ولا البس هذه كاينه عندنا هذه الظاهرة هذا العام، كثرت، زادت على حدها، ولا رقابه ولا البس واش تحب. الله غالب، دوكا كاين مبدا صح، تقدروا دوكا تقابلوني تقولوا لي لا لا، كل واحد يلبس واش يحب. راني معاك، البس واش تحب، بصح علاش ولا ظاهره؟ اللي تقلقني علاش ظاهره يلبسها واحد ولا زوج ولا قال معليش هكذاك، mais المحلات راهي منتشرة كي الشامبينيون، مش عارف لا لاحظتوهم ولا ما لاحظتوا، الشامبينيون فطريات. يا سيدي، هذا رجل الاعمال اللي جا غرقنا احنا بالملابس اليمنيه، هذا وش يسالنا؟ هذا اللي جا غرقنا بالملابس اليمنيه، هذا رجل الاعمال اللي جا غرق البلاد بالملابس اليمنية والملابس الاماراتيه، واش يسالنا؟ من قلة القنادر اللي عندنا، من قله. ها شوف الرئيس تبون الله يبارك في العيد يلبس لنا الله يبارك القندوره البيضاء هذيك تاعنا، وحتى لباسنا ابيض. احنا في الجزائر اللباس الرجالي لباس ابيض جميل انيق ناصع البياض، وعندنا العمايم نتاعنا بلا حدود. والله لا كل الغرب عندهم هذيك العمامة الصفراء هذيك اللي تجي dorée، هذيك تجي للعاصمه عندهم حي شحال من شكل تاع عمامه، سواء تاع البحريه، سواء تاع الله يبارك ثاني في القصبة عندهم حتى الطربوش كاين حتى تاعنا، يعني حوايج اللي داخله في اطار تراثنا. تجي تهبط تجي تمشي للبوسعاده ولاد نايل، يا ودي والله ما يتحبس. هذيك يقولوا لها يسموها العمامة نتاعهم، عندها عده تسميات، عندها عده تسميات. انا دوكا الان بيا الانفعال راني نزيدهم. يا صاحبي وش بيكم؟ وش بيكم؟ عظيم، هذا امر يليق له وقفه، يليق له وقفه. صح كاين مبدا نتاع البس واش حبيت، الله يسهل عليك، ما كاينش اللي يسالك، ولكن كي تولي ظاهره لا لا، يليق لها وقفه. ايش جدودنا واش لبسوا؟ لبسوا لباس جدودنا. انا ما على بالك ما امنتش، قعدت نشوف ما صدقتش، وشفتها في التيك توك من بعد، والله غير هبطت بنفسي للسوق. اذا نداء لوزير التجارة اذا كانت هذه من صلاحيات وزير التجاره، ونداء لوزير الثقافه، ونداء للحكومه، يا ناس يليق هذا الناس اللي مدخلونا هذه السلعة غرقونا باللباس اليمني، فهمونا برك. انا حاب نفهم الناس اللي جاوا غرقونا باللباس اليمني وش يسالونا؟ وهل لباسك الجزائري يسوق في اليمن؟ هل لباسك الجزائري يسوق في السعودية حتى انت تجي تلبسهم لي؟ يا راجل تاع في التيك توك انا لقيت حتى تاع الامارات. الامارات وش بيها جدك انت؟ القندوره هذيك تاع الامارات تجي عليها صاحبي.